يسعد قناة حديقة المعرفة أن تكون أحد المشتركين بها. نرجو منكم الدعم بالاشتراك في القناة وإبداء آرائكم بالتعليقات. أحبائي متابعي قناة حديقة المعرفة، أهلا بكم ونتمنى أن تكونوا بصحة جيدة. قبل مشاهدة الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وضغط زر الجرس ليصلكم كل جديد. اليوم معنا وصفة لمشروب الطاقة الذي يعطيك قدرة عالية وطاقة متفجرة باستمرار، نظرا لما يحتويه على مكونات غنية بالعناصر المقوية والفيتامينات الخاصة بزيادة وقوة الانتصاب للرجال، وأيضا له أهمية كبيرة في زيادة عدد الحيوانات المنوية وزيادة حركتها وانتظام شكلها وتكوينها. هذه الوصفة مجربة ولها نتائج مذهلة وينصح بها الكثيرون. فقط نحتاج إلى موزة وثمرة أفوكادو وربع لتر حليب. نقوم بخلطهم جيدا بالخلاط الكهربائي، وبعد خلطهم جيدا نأخذ الخليط ونضيف إليه ملعقة كبيرة من اللوز وملعقة كبيرة من عين الجمل وملعقة من الكاجو وملعقة من عسل النحل وثلاث حبات تمر، ونقوم بخلطهم جميعا بالخلاط الكهربائي.